ها ارتاحيتي؟ حرامات ما جبنا الجهال، خيولون وكحين، غير نونسهم. غير مرة. حق الصدق حبيبي، اريد منك 25,000 مال السلفة و100,000 اجيب بيها هدوم للجهال. ممكن تغيرين الموضوع؟ حبيبي، تدري انت فشلتني وانت طيحت حظي. اريد انزل بعد. ولك كافيك، ما عندي فلوس، تجيبوا مرض من فلوس. ايش بيك؟ والله فقر انت. هاك عيوني. وسم، انت شبيك ما تقلي؟ فدوة فهمني شبيك. العفو مدام، تعال خذي لك راجلي بعد. مو قصدي، بس انا اقصد هالايام انت صاير جلف. احسن.